جديد الشلاحي. شوف المطارات شحلوها، جديدة توها واصلة. وزيارتي اليوم حق الشلاحي للأواني المنزلية، أول شيء بلشت معاكم بالتشكيلة الحلوة هذه، هذيلي fresh توهم نازلين المطارتين. شوفوا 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 لهم الفضي ب17 او 750 فلس. شوفوا اليدة الشفاف الحمراء البيض، عندكم الذهبية روعة. شوفوا شوفوا ما شاء الله، تبونها فضية، تبونها فيها البني، 9 و750 فلس. بمناسبة رمضان مسوي لكم أحلى الأسعار، موديلات جديدة للمطارات. شوفوا شو حلو هذا، شوفوا شوفوا شو حلوهم حق الكريم كراميل كريستال هذا. ها يجيكم ست حبات بنكشات مختلفة، ست حبات دينار 450 فلس. شفتوا ايش صار؟ عندكم الحجم هذا اللي ين 950 فلس، نص درز. سخانات، احلى سخانات واحلى اسعار. الفضي، شوفوا ابيكم تشوفون موديل السخانه، شوفوا السعر كم صار، 30. شفتوا هذا الحجم 13 950 فلس. السخانات شو اصور لكم من السخانات تينن. شوفوا وين مكان الشلاحي بالري، راح خان تاخذونه لازم معاه الشوكة والقفشه العودة. شوفوا والقاعدة اللي تحطون فيها القفشه او الشوكة، دينار 950. شوفوا هذا من 9.5 الى دينارين و750 فلس. نقصه غير مع الشلاحي، تشكيله حلوة من الاستكانات. تبتهدون نقصه ولا حقكم حق رمضان وغير رمضان. شوفوا الصينية هذه احلى سعر ب4.5 دنانير. شوفها ب4.5، ست فناجيل، ست استكانات، ست صحون، احلى نقصه ولا حقكم. شوفوا البوادي تينن مع صحنها بدينار 950 فلس. شوفوا شفتوا شغلات الماعون مع الصحن وثقيل ما شاء الله بدينار 950 فلس. هني شوفوا هذا ايش رايكم فيه؟ 9 و950 فلس. تدرون حق الحلو الموالح 7 و950 فلس. هذا مروعة الذهبي والأزرق وتشكيلة وكل لون أصلا. شلون داخل ينن مو خفيف عبالكم. الحافظة هذه تصدقون فتحتها قصب، فتحتها مغناطيس، شنو ثقيلة، 7 و950 فلس. والله انه شيء يهبل، وايد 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 حلو، اللون ينن اصلا.